والشباب، الشابات، الاخوان، واش راه حطوا العقل كي ولا في مراكش ولا واش رديتوا البال لهادشي ولا واش الاخوان؟ راه الصدمة هادي. واش فراسكم الاخوان استوديو 43 mètres carrés، 44، كتلقاه وصل 100 مليون، 110، اقسم بالله. واو واو واو. ترى المضحك المبكي، مشيت لواحد المشروع وتنهضر مع ال commerciale زماكريه، قالت لي شوف c'est 17000 carrés، mètre carré، c'est 17000 درهم mètre carré. قالت لي دابا من هنا 10 ايام هذا ثمن اخر، اقسم بالله العلي العظيم. الاخوان، دابا الفيلم شنو هو؟ هو انه دابا انا اللي لاحظت من خلال واحد شهرين وانا كنقتنص شي لعيبات، انه خويا الزماكريه الاخوان، الله يكمل عليهم، الله يزيدهم، اخويا راه تيدخل كيشري étage étage، تنقول لك étage. عرفتي راه جوج المرات مشيت تصدمت، تلقاه كيشري étage والله العظيم. دابا غير مؤخرا دابا كاين واحد ال résidence حتى هي، سمعت قال لك واحد البلجيكي شرا étage. اما كاينين دابا الجنسيات، les Français هذا خدامين تا هما كاين يشري، وكلشي كيشري pour l'investissement، كلشي معول على Airbnb و Booking، كلشي كيشري pour l'investissement. داكشي اللي خلى العقار في مراكش ولا كيخلع بصراحه، ولا كيخلع، ولا الاثمنه طالعين بزاف، ولا داكشي ماشي logique. انا كنشوف غير الفرق ما بين العام اللي فات ولدابا، راه داكشي راه بزاف. راه كاين شي بلايصه الاخوان راه وليتي كتزاد فيهم 10000 درهم من ال mètre carré هكا كامله، خذها ولا خليها. يا الله يدير شي تاويل الخير الاخوان، الله يدير شي تاويل الخير، والله يطيحنا في شي ميزة ان شاء الله.